بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة تهم كل مرضى السكر. لأن معروف أن مرض السكر بعد فترة طويلة من إصابة المريض بالسكر، وبالذات عدم التحكم في السكر وعدم ضبط السكر والإهمال في السكر، بيؤدي إلى اعتلال في العين، بيسموه اعتلال الشبكية، وده بيتطور مع الوقت ويؤدي لا قدر الله إلى فقدان البصر. ويعني مرضى السكر كتير منهم بيلاقوا نفسهم مع الوقت الرؤية بتاعتهم بتضعف، وبالذات بالليل تمييز الرؤية الليلية عنده بتضعف، وبيلاقي ان تمييز الالوان عنده بيقل، وبعد كده تبدأ الرؤية تضعف اكتر، ويروح للدكاترة يقولوا له ان انت الشبكية عندك بدأت تتعب، ونبدأ بقى رحلة علاج كبيرة. الحلقة دي يعني في غاية الأهمية للمرضى بتوع السكر ولأطباء العيون. اللي هقوله في الحلقة دي أرجو أن أي طبيب عيون يسمعني يكتب لي في التعليق هل هو المعلومات دي وصلته وبدأ يطبقها في الشغل بتاعه سواء في عيادته أو في المستشفى، ولا لسه ما وصلتوش، ولا لسه ما بدأش يطبقها. الكلام ده مهم جدا، وهيحول أو هنقول كلام هيحول يعني النظام القديم خالص في علاج الشبكية السكري إلى نظام جديد خالص. ايه اللي بيحصل في الشبكية لما الإنسان يمرض بالسكر؟ بيحصل إن يعني مرض السكر بيؤدي إلى انسداد في الأوعية اللي بتغذي الشبكية. لما تتسد الأوعية دي تبدأ رد فعل الشبكية تكون أوعية جديدة، بتطلع مادة كده موصل بيؤدي إلى تكوين أوعية دموية جديدة. بس للأسف الأوعية الدموية الجديدة دي ما بتبقاش شغالة كويس، ودائما ترشح دم وبتنزف، وبتخلي العين في الآخر تفقد وظيفتها تماما. والكلام ده عارفه كل أطباء العيون، وساعات بعضهم بيقولوا للمرضى. طيب العلاج بتاع اعتلال الشبكية ده عند مرضى السكر يعني كان ازاي؟ كان من الثمانينات لغاية وقتنا هذا بالليزر. يقول له هنعمل لك عملية ليزر، بيجيب جهاز الليزر ويسلطه، طبعا بيدي بنج للعيان، ويسلط أشعة ليزر يقعد يضرب في الشبكية في أماكن الطرفية بتاعتها، بحيث يحرق حرقات بسيطة جدا الأوعية دي ويقفلها زي عملية كي كده بالليزر، ويقفلها فيمنع التورم بتاعها ويمنع النزيف بتاعها ويمنع تكوين الأوعية الجديدة بتاعتها. طيب العملية دي كانت ماشية، بس عيبها ايه؟ مش هقول ميزاتها، طبعا ميزاتها ايه يعرفوها دكاتره العين، لكن عيبها ان هي بتحافظ على النظر عند الوضع الحالي، يعني ما بتأديش الى تحسن او رجوع البصر يرجع تاني كويس عند العيان تاني. خلاص احنا نقف عند الحاله بتاعتنا. ولو المريض مش متحكم في السكر بتاعه ومبوظ الدنيا، يبدا تدهور تاني، يعني ايه يخش في تدهور تاني لغايه لا قدر الله ما يحصل فقدان للبصر. امال ايه الجديد بقى؟ الجديد اللي ظهر في الآونة الأخيرة، في السنتين ثلاثة الأخيرة، وبدأ يتطبق في الدول في أمريكا وفي كندا، اللي هو لغوا بقى عمليات الليزر دي خالص، وبدأوا يعالجوا بأدوية. لقوا في المادة اللي هقول لك اسمها على الشاشة دي، اسمها VEGF فاسكولار اندوثيليال جروث فاكتور. المادة دي اللي بتفرزها العين أو بتنشط في العين لما يحصل انسداد في الأوعية بسبب السكر. تروح المادة دي مكونة أوعية جديدة، فبدأوا ينتجوا أو يطلعوا أدوية تضاد المادة دي. الأدوية دي غالية جدا على فكرة يعني. لذلك أنا هقول في جزء ثاني من الحلقة إزاي إن إحنا نتفادى إن إحنا نوصل لموضوع اعتلال الشبكية يتطور ونوصل لمرحلة إن إحنا العلاج اللي كان بالليزر أو العلاجات اللي هقولها دلوقتي. وأنا عارف إن الحلقة دي يعني محتاجة تركيز، وأرجو إن أنتوا تركزوا معايا فيها، وأي حد يعني بيعمل أي حاجة سيبها. طلعت عندنا دوايين، وفي واحد ثالث كمان بس أقل فعالية منه. دوايين الأدوية دي غالية، ولكن هي حديثة جدا وتغني عن عمليات الليزر تماما، وبدأت بقى استخدامها في أمريكا وفي كندا والكلام ده. وميزاتها إيه؟ هي الدواء ده حقنة بتتحقن في العين، بيدي الدكتور بنج موضعي، مش بنج كلي، بنج موضعي العين، ويحقن حقنة صغيرة كده رقيقة جدا، يحقن جوه العين الدواء ده. فالدواء ده يعني يدخل جوه العين ويضاد، قلنا بقى الحاجة اللي بتخلي الأوعية الجديدة دي تطلع والنزيف يحصل، فبتضادها، وكمان بتبدا ترجع النظر. مع كل حقنه بياخدها العيان، هتقول لي كل حقنه، اقول لك لان الحقن دي بعضها بيتاخد كل شهرين وبعضها بيتاخد كل شهر. مع كل حقنه بنحقنها للعيان بتوقف العمليه النزيف دي، وفي نفس الوقت بترجع النظر احسن شويه من الاول. تمام. يعني انجاز علمي رهيب، وبدا يتطبق، والادويه موجوده في السوق وموجوده في السعوديه، وبعضها موجود في مصر. واعتقد ان في دكاتره، وانا عاوز دكاتره العيون تقول لي دلوقتي هل هو بدا يستعمل الادويه دي عنده ولا لا. عندنا الدواء الاول اسمه رانيبيزوماب.
راني بزوماب، وده او لوسنتس اسمه التجاري لوسنتس، ودي حقنه غاليه حوالي 5000 ريال في السعوديه او حاجه زي كده. وده بتتحقن في العين كل شهرين لمده سنتين، وممكن تتحقن كل 4 اشهر على حسب استجابه العين. وقلنا بترجع النظر قريب جدا من الوضع الطبيعي، وده الميزه الجديده بتاعتها، ان احنا مش بس زي الليزر ما كنا بنستخدمه بنوقف الحاله عند وضعها وممكن تتدهور كمان لو المريض مهمل في السكر، لا دي بترجع النظر للوضع الطبيعي بتاعه مع كل حقنه بتتاخد. عيبها ايه؟ السعر الرهيب بتاعها، بس طبعا يعني ممكن مؤسسات تتدخل في الحكايه دي او تامين صحي او خلافه. فحقنه اللوسنتس دي بتفيد في هذا الكلام. في دواء تاني اسمه افليبرسبت، وده اسمه التجاري ايليا، وده برضو بيستخدم حقن برضو في العين علشان ترجع الابصار وترجع الشبكيه تشتغل زي ما هي. طيب في واحد ثالث كمان اسمه بيفاسيزوماب، والاسم التجاري بتاعه افاستين، وده اقل فعاليه منهم، بس بعض الدكاتره بتستخدمه. العلاج غالي ولكن مفيش اغلى من النظر. ده الوضع للموضوع اعتلال الشبكيه السكري لما يتدهور الحاله والمريض خلاص يعني يبدا الرؤيه عنده تضعف ويبدا ان هو لازم يتدخلوا في العلاج بتاعه. طيب ايه الجديد كمان بقى النهارده؟ جديد اكتر من الجديد. الكلام ده اللي بقول لك عليه ده يعني بقى له سنتين بس بيتطبق في امريكا. الجديد اكتر من الجديد بقى ان جه واحد عالم في جامعه اوكلاهوما اسمه جينادي موسييف. الراجل ده قال لك طيب انا يعني السكر بيؤدي الى ان الاوعيه الدمويه تتقفل ويحصل نزيف ويحصل بهدله في العين والكلام ده. طب ايه اللي بيخلي السكر يعمل الكلام ده في العين؟ انا عاوز اعرف الحكايه دي. فضل يدور لغايه ما عرف ان مرض السكر بيؤدي لنقص فيتامين أ في العين. ومش اي فيتامين أ، انت عندك فيتامين أ بتقول لك موجود في الجزر وموجود في الخضروات. ده مش فيتامين أ، ده البريكورسر اللي هو بيؤدي جوه الجسم لفيتامين أ. فيتامين أ فيه 3 صور له. الصوره الاولانيه اللي موجوده في الاكل بتاعنا دي الخضار والجزر والكلام ده، دي ما تنفعش في العين خالص. لازم لما تاكله يعدي على الكبد. الكبد يكسره فيتامين اللي بتاع الجزر الطويل او يكسره نصين، بيسموه فيتامين أ الكحول. ده جوه الكبد برضه، ده ما ينفعش، لازم يروح على العين، وجوه العين بقى يتحول لفيتامين أ الصح اللي هو بيشتغل في النظر، هو اللي بيخليك تشوف، اسمه فيتامين أ الالدهايد. تمام؟ يبقى فيتامين أ الطويل ده بتاع الجزر يخش على الكبد يتحول يتقسم نصين ويديني فيتامين أ الكحول، يروح للعين يتحول للالدهايد الصوره اللي شغاله. فالراجل ده قال لك ان السكر بينقص فيتامين أ النشيط ده الالدهايد ده بتاع العين، ده هو اللي بينقصه وهو اللي بيؤدي للتدهور ده في العين. طب يا سيدي اثبت لنا الكلام ده. قال لك خلاص انا اجيب ناس بقى عندها السكر، فطبعا ما سمحولوش بالحكايه ديت. اجيب فئران عندها السكر وعندها بهدله في العين نفس وضع الشبكيه بتاعت العيانين، واديهم حقنه فيتامين أ النشيط ده الاخير، الصوره الاخيره اللي هي بتنتج جوه العين اللي العين بتعمله. اديهم الحقنه، فاداهم الحقنه وجه يشوف كل القياسات، لقى ان كل الرؤيه بتتحسن والدنيا بتتصلح والاوعيه اللي كانت مقفوله بتتفتح، والاوعيه القديمه والبناء الاوعيه الجديده بدا ينتهي والنزيف ينتهي، والعين بدات تستعيد رؤيتها عند الفئران. فثبت بما لا يدع مجال للشك ان فيتامين أ الصوره الثالثه، الصوره النشيطه الثالثه دي هي السبب في اللي بيحصل في اعتلال الشبكيه السكري، الدايابيتيك ريتينوباثي. طيب الصورة النشيطة دي بتاعت فيتامين أ هل هي متوفرة كدواء؟ قال لك لا، ما حدش كان واخد باله منها. كل الناس اللي بتاع الأدوية اللي في الأجزخانات بتبقى فيتامين أ اللي هو الصورة إما كحول اللي هو بتاع زي بتاع الكبد، أو إن هو الصورة زي بتاع الجزر، لكن الصورة النهائية دي حتى ما هياش ثابتة قوي، يعني بتتأثر بالعوامل بتأكسد بسهولة والكلام ده، عاوزة محافظة عليها قوي، ما حدش عاملها دواء. فهو بينادي بقى جينادي موسييف بيقول يا جماعه يا اخوانا عاوزين حد من الصيادله وزمايل الصيادله بتوع الصيدليات بتوع الفورميوليشن يعمل لنا نقط عين او مرهم عين. مرهم عين يعني مش حقن ولا كلام، في الفيتامين أ النشيط ده، والمريض وهو مش غالي، المريض كل يوم كل يومين اللي عنده اعتلال في الشبكيه يبدا ويحطه بقى من الاول، يعني من اول المرض بتاع السكر، اول ما يحس كده ان الرؤيه بالليل بتضعف ما يستناش لما الشبكيه تبوظ، لان لو باظت بقى هيتقرر يروح للحقن دي. قبل ما الدنيا تتدهور يبقى في مرهم او قطره من الفيتامين ده وتتحط في العين.
اخش العين هيمنع اي تدهور في العين على طول، والمريض يفضل ماشي عليه، وهو سعره هيبقى رخيص لان فيتامين الف النشيط ده سعره رخيص جدا، اسمه 9 سيس ريتينال للدكاتره اللي عاوز تعرفه. وانا هحط بقى البحث بتاع جينات دي مسيف ده في الوصف، واحط ملخص عربي اللي عاوز يقرا عربي، واحط اللينك بتاع البحث بالانجليزي عشان الناس تعرف، ونعمل يعني نعمل زي اويرنس كده ان يا جماعه عاوزين صوره صيدلانيه، مش البتاع موجود ممكن تشتريه، يعني انا ممكن الصبح اطلبه من شركه كيماويات تجيب لي اللي انا عاوزه منه، فممكن نعمل منه صوره صيدلانيه مرهم عين ولا حاجه، ومش هيحتاج يعني موافقات كتير لان هو يعتبر فيتامين، فمش ماده يعني تخوف، ومحتاج بقى وقت طويل على الموافقه من الجهات الرقابيه. على طول تستخدم مرهم من العين يمتص جوه العين ويخش على الايه، على الشبكيه ويعالج ويعدل الشبكيه. طيب احنا بقى نعمل ايه دلوقتي؟ انت دلوقتي عندك سكر اهو، ورؤيتك كويسه وتمام التمام، وخايف موضوع الشبكيه ده عندك يبوظ، يبقى تبدا في تناول حاجات اللي بتؤدي الى فيتامين الف. تبدا تاكل خضروات كتير وجزر كتير، وتاخد فيتامين الف كبسول، زيت السمك والفيتامين الف، وكل خش اي اجزاء كان اقول له انا عاوز فيتامين الف، هيطلع لك 3 4 انواع، كل يوم تاخد كبسوله منه، كبسولات زيت كده عامله زي الزيت، تاخد منه كل يوم واحد، تفضل ماشي عليه عشان ناخر العمليه دي بقى خالص، لان انت لو اهملت، وطبعا هتظبط السكر. وشوف بقى الحلقات، احنا عملنا حلقات كتير قوي عن موضوع السكر ده، وتظبط السكر، وفي نفس الوقت تاخر بقى موضوع الشبكيه ده او تمنعه خالص عشان ما نخشش في الحقن دي غاليه والكلام ده، او لا قدر الله يكون دكتور يرجع للايه، لموضوع الليزر ده. وانا ندائي للدكاتره الاطباء زميلنا الاطباء، توقفوا بقى عن موضوع الليزر ده، خصوصا لو كان المريض يتحمل سعر هذا الدواء. نجيب الحقن دي، وانتوا اشطر ناس في الحقن جوه العين، ندي الحقن دي للمرضى عشان مش بس نحافظ على حالتهم الابصاريه، لا نرجعها للوضع الايه اللي كانت عليه قبل الدايابيتيك ريتينوباثي ده. ده الجديد بالنسبه لموضوع النظر والرؤيه عند مرضى السكر، وشفاكم الله وشفانا من كل سوء ومكروه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.